بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله ما شاء الله مرحبا دمت گرم. بیا بغلم. صلوات بفرستیم. اول سلامتیش یه صلوات بفرستین. حالا بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أنتم أشد خلقا أم السماء بنيها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. نعم الله ما شاء الله. نعم صل وسلم وزد وبارك